كيترينيو في سميتو في المدرجات، حيت هما ماشي لحمايات، عندهم حماية من نوع اخر. راه بينوها كيفاش فهمتي كيفاش كيتحاماو، كيفاش كيحاميو. Ultra اختي، ultra. لا، ultra داكشي، فهمتي، high level. والحاجة الثانيه، انا كنتفق مع الاخ اللي داز قبل منك. هذيك البلاعات هذاك يمكن كيبيعوهم ولا جالس يمكن كيحرقوا فيهم، كيخرجوا من تما، فهمتي، les regards باش من تما كيخرج بحال الشكل ديال فرنسا يمكن على ما افهم داكشي عندهم بحال ديال فرنسا، داكشي غيكون عندهم كبار بزاف، ce qui veut dire la personne كتهبط ومن تما كتحرق البحر. ويقدروا يكونوا كيديروا فهمتي. Recyclage. Oui، هذه c'est vrai، ال recyclage ممكن، اتفق معك. ياك، انايا جاتني واقيلا كيديروا لا، راه ال recyclage. كيبيعوهم، راه فعلا فعلا داكشي اللي كاين في الفيديو. ال recyclage. فهمتيني. يقدروا يديروا بهم طبله. آه، يقدروا يبيعوا طبله ولا شي حاجه. طبله ولا parasol. ولا ما عرفتيش، ما عرفتيش، ما عرفتيش. Tout est possible، tout est possible. هي اختي غير خوتنا خوتنا، شوف، هبطني هبطني، راه تحت الطابور بزاف، هبطني اخويا. شكرا تراث، تحياتي. شكرا شكرا. الله يحفظك، شكرا اختي، الله يحفظك. غزلان، الله يحفظك. هبطي وسلمي على الخواتات. اطلس، مرحبا اخويا. اطلس راه هبط ولا انت اللي هبطتي بالغلط؟ Suivant. Donc قلت علاش كاينه هذه الازمة ديال البالوعات؟ فين كيمشيو صحاب ما كاش منها؟ بطبيعة الحال البالوعات اين تذهب؟ الجزائر كلها القوادس ديالهم، قلت لكم اليوم التخت، ما عندهمش البالوعات، فين كيمشيو في نظرك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام سيدي، مرحبا. المهم يعطيك الصحة على باركت لنا على الحوت اللي راه في الصحراء، يعطيك الصحة، راه إنتاج وافر، ربي يحفظك. وهذيك مدينة اسمها مدينة البليدة. البليده، d'accord، OK. البليدة مدينة ورود، صح. الموضوع الثالث هو كيف البلوعات هذوك، على بالك اش راهم يديروا؟ هكذاك يخلوهم مفتوحين باش يوروا الغار تاع محمد السادس كيفاش ولا من الحوا. هذه شو؟ هذاك ولا كيما هكذاك. التربيه. هذاك هو. هذوك عرفتي دابا هذوك هذاك كتعيشوا هو، ولا غير كيف كيف ولا قد هكذاك. عادي. ولا عادي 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 عادي. هذوك البلوعات الخوت اللي ما مسدودينش، كاين بحال هذا النوع هذا كينعس فيهم داك الغار اللي دايز تحت الارض واللي كيدوز فيه الواد الحار، بحال هذا النوع بطبيعة الحال عادي جدا، فهما كيدوزوا فيهم، ما كاينش المشكل. كمل لي الروبورتاج خويا، عادي جدا هادو. هي واحد اللقطة كاع زوينه، راني وجدتها لك انا، جاية ميسة مع هاد. سامع هادشي اللي قال، عادي، تفضل. انت اسمع مزيان. تصنت حبيبي، تصنت. شارخ البلد لحقنا وين سوديناهم، لحقنا سوديناهم بلا soudure كاع. وحنا هذه العملية دائما الخدمة بالتنسيق مع اشروت الناتكم، كاع وين سوديناهم، لحقنا سوديناهم بلا soudure كاع. وحنا هذه العملية دائما الخدمة بالتنسيق مع اشروت الناتكم، كاع متعاونين وعلى العام. عادي. ماشي عادي. غير نخدموا. عادي جدا، عادي. Soudure رضوان. تخيلوا قادوس، الغطاء القادوس كيتسودى في الجزائر باش ما يديوش. ماشي انا اللي قلت، انا اللي عليا هو نوصل لخوتي المعلومه، انا اللي عليا ونجيبها لك فوق طبق من ذهب، او لا طبق من ذهب، فوق طبق من ذهب. كول هاك، تمتع، عيش، ما نسب خويا، ما نعاير خويا، انا هنا من اجل نفرش خويا. تفضل au suivant. كاش منها بطبيعة الحال، كاش منها. اذا اخواني الكرام، ازمة البالوعات في الجزائر، علاش في نظركم؟ السلام عليكم. انا التخت اليوم الخوت. السلام عليكم، السلام عليكم. Au suivant. السلام عليكم، السلام عليكم. هو لاباس؟ مرحبا بك اخويا. باش نبداو، بالحوت ولا بالبلوعه بال tampon؟ لا، بالبالوعه اللي كتشفروها، قالوا لي كتديوها فين؟ علاش كتحيدوهم؟ شوف خويا رضوان، هذه البلوعات، هذا ال problème هذا صرا من عندكم انتم اللي جبتوا هذا ال problème تاع ال recyclage. متفق معك خويا، تحياتي حبيبي، تحياتي، متفق معك خويا. فين مشى السي خالد؟ فين مشى خالد؟ خالد. الدار، غتكون عنده ال connexion ثقيله. بغينا نتصنتو لك اخويا، ولكن c'est bien dommage. Au suivant. مشى السي خالد، انسان محترم، ما عرفت فين مشى. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا، مرحبا بك خويا، مرحبا بك خويا. الله يسلمك، الله يحفظك ولدي. تحياتي حبيبي، مرحبا سيدي. الله يحفظك، الله يحفظك ولدي. مرحبا بك خويا. كنت غير نسقسيك على حنا شعب، حنا ماشي حكومه، لا نتوما لا حنا، لا نتوما لا حنا. علينا. حنا شعب بيناتنا، علاش رانا ناكلوا في بعضنا بعض؟ علاش؟ حبيبي، انا ما قلت والو، انا سبيتكم؟ انا عايرتكم؟ لا، ما قلتش انا سبيت، مانيش نقول لك سبيت ولا عايرت. اني باغي نعرف علاش هادي نتوما قلتوا احنا درنا وحنا مليه وحنا الجزائر وحنا المغرب وحنا مليه وحنا منا، علاه؟ واش انا عايرتكم؟ هذه ما قلتش انا عايرت، انا ما قلتش. واشنو قلت عيب دابا؟ شنو قلت؟ اشنو قلت؟ لا، ها راك في ها اسمح لي واسمعني، فهمني يا ولدي. راك في التيك توك ياك؟ واش علاش راك تهضر؟ على الجزائر. ها خلاص، علاش؟ انا ما نخنش. علاش هذا البغض هذا؟ على هذا البغض؟ في البغض، انا الاصل ديالي خنشلي، ما نهضرش. مشرفين. وبلادي كنت وخير الناس. وانا وما نهضرش على بلادي؟ ما فهمتش دابا، غير بيني وبينك، انا اصلي خنشلي، واش ما نهضرش على اصلي؟ وبصح راك دير في la propagande. اش من بروباغندا حبيبي؟ انا كنهضر على بلادي، بغيت تصاوب. راك تهضر على القادوس مسودي ولا مانيش عارف واش ولا. ماشي انا اللي قلت حبيبي، ماشي انا اللي قلت. انت ماشي انت دوك اللي فوت الفيديو؟ وعلى انا اللي دويت في الفيديو؟ بصح انت اللي فوتها. وعلى واش انا اللي كندوي فيه؟ غير فهمني، الفيديو من جات؟ ما جاتش وحدها ونتحلت عندك ولا انت درتها؟ ماشي انا اللي درتها، دارتها يا سبحان الله العظيم. الصحافة الجزائرية وانا شفتها. بصح انت فوتها في la page تاعك. هذه. هذه كي تسمى؟ بروباغوند، كتسمى بروباغوند هذه؟ Bien sûr تسمى بروباغوند. علاش خويا؟ وانا كذبت فيها؟ يا سبحان الله العظيم، علاش déjà فوتها؟ الفيديو جات وحدها لعندك ونحلت. انا فوتها لانه كنبغي الخنشله، كنبغي بلاد الاصل ديالي يا صاحبي. واحد اللي يبغي حاجة ما يطيحش بها. انت تبغي الملك، اسمعني، تبغي الملك تاعك، الله يسهل عليك. واش دخل الملك؟ واش انا كنهضر لك على خنشله وانت كتهضر على الملك؟ الا راك دير بروباغوند كيما هكا، ça veut dire باللي انت contre على الجزائر وتبغي الملك تاعك، والله يسهل عليك. انا كنبغي الملك. الجزائر واش جنبها؟ الجزائر واش جنبها؟ واش انا اللي ما درت، اللي حيدت القوادس؟ واش انا اللي حيدت البلوعات؟ يا واش دخلك في البلوعات ولا في القوادس؟ خنشلي. يا واش دخلك؟ خنشلي. يا واش دخلك فيهم؟ انا من خنشلي. علاه ما تفوتش حاجة مليحة تاع دين ولا مانيش عارف واش، ولا علاه تفوت قادوس؟ انا من واش من دابا انا هو الصحافة الجزائريه، على انا اللي دوزت هادشي في التلفاز؟ انت راك دير صحافة دروك. انا لا، كندير تيك توك. لا ما لا، تيك توك راك دير بروباغوند. واش انا راك تكره الشعب بيناتهم. واش انا اللي قدرت لك القادوس دوزته في التلفازه؟ يا واش دخلك في القادوس؟ خنشلي. الها في روحك يا محمد. خنشلي. يا ولها في روحك، واش دخلك في القادوس؟ خنشلي. هو محال الى تخنشلي. واحد خنشلي يضحك على بلاده. وعادي، وفي بلادي فيها الضحك، ما نضحكش عليها؟ ايوا، على ما تضحكش على بلادك؟ وين راك ساكن؟ انا خنشلي، بلادي هي خنشله. مو خنشله، تهضر مغربي. وهاد زاديت وكبرت في المغرب، والديا كانوا غاديين في الطيارة الامريكان. صح. وتزاديت في السما ديال المغرب وليت مغربي. راك في المغرب، هضر على المغرب. ودابا المغرب كيديو القوادس. يا ودي ماشي القوادس، حاجة اخرى. بحالاش مثلا؟ ما على باليش انايا. Est-ce que مثال، نعطيك انا مثال، نعطيك مثال. علاش غادي نقول لك انا علاش تهضر؟ هضر على الصهاينة اللي راهم يدوا الديار تاع المغاربه. بغينا، وحنا بغينا نبيع، يعطيوهم ديورنا عادي. ايوا، هضر عليها. علاش؟ وحنا عطيناهم الديور بخاطرنا؟ لا، ماشي انت، الناس اللي خرجوهم من ديورهم وعطاوهم ديارهم، على ما تهضرش عليهم؟ الناس قبلوه. لا، ما تهضرش على سبته ومليليا. بعناها، احنا بعناها صاحبي. ايوا، زيدوا بيعوا كلشي. هو بعنا البلاد كاملة صاحبي وشو. ايوا خلاص، وانت شراك دير تماك puisque بعتوا البلاد؟ انا بايع، انا ساكن، انا ما ساكنش في البلاد. اه، انت وين ساكن؟ برا البلاد، في الصحراء المغربيه، في الصحراء المغربيه، الصحراء المغربيه. انت صحراوي؟ في العيون. انت بوليزاريو؟ لا، انا ولد العيون، بوليزاريو كاينه. تقول انا في الصحراء الغربيه. انا قلت لك في الصحراء المغربيه، ساكن في العيون. والعيون تاع من؟ تاع المغاربه، المروك. ها انتم كاع تاع كلشي، تاع الجزائر تاعكم، المغرب تاعكم، كلشي تاعكم. والعيون ديال من؟ تاعكم. هو شنو تاع هادي؟ الصحراء الغربية تاني تاعكم. لا، الغربية ديالكم، المغربية ديالنا اخويا. وعلاش راكم تكافحوا؟ ما نكافحوا شي، نتوما اللي تكافحوا. علاش درتوا ال guerre مع الجزائر؟ ما عمرنا درنا معكم شي guerre، نهار عطيناكم. 75، 76، 77. 77، 78، 79. ها واش صرا؟ اش صرا؟ ما صرا والو. ما صرا والو خويا، ما في اخبارنا شي. باين بلي. دابا وشنو دابا؟ ما بغيتي ندويو على علاش بغيتي نهضروا دابا؟ قول لنا اش بغيتي. على القادوس، على القادوس. حنا رجعنا للقادوس. تحياتي اخويا، شكرا جزيلا لك. دير لي الفيديو ديال القادوس. ودابا انا كنقول له انا ما نخنش، لا كنهضر على تلفازتك اخويا. واش انا كندير شي بروباغوند؟ واش انا هو انا غنخلي الاعلام الجزائري ما يبقاش يدوي. انا رضوان، انا. الاعلام الجزائري ما يبقاش يناقش، لا قدر يدوي من انا اللي غنخليكم ما تبقاوش تهضروا، ما يبقى حتى شي حاجه. انت شوف، غادي نبداو من هذه اللقطة هذه وغادي نمشيو نسمعوا واحد العبارة كنت كنسمع انا ملي كنت انت مع اللي كيطلعوا ديال ديك المافيا ديال يعني المتلاشيات الحديد. عاود لي، عاود لي. وبلاد صاحبي الناس ما فيهاش البالوعات، قال لك علاش تدوي عليها؟ نعم. تفضل اخويا.